أحبائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي اللغات، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. وفي حلقة النهاردة هنبدأ أولى حلقات الريفيجن وهنحل المودلز بتاعة كتاب المدرسة. يلا بينا نبدأ بموديل 1. وزي ما احنا عارفين برضو شكل ورقة الامتحان بتاعنا question 1 بيكون 6 points كلهم عبارة عن choose. بعد كده من question 2 لغاية question 5 معانا 4 أسئلة، كل سؤال بيبقى فيه 2 points. طيب تعالوا نبدأ question number 1. choose the correct answer. 10:45 ناس حافظاها وبتقول إن الإجابة 1 و you can use your calculator. هتدوس 10 وبعدين 45 تطلع الإجابة 1. sin x equals 1/2. طيب دي برضو لو أنا حافظها which sign أو which angle its sign equals half. أنا حافظها إنها 30. لو لسه مش حافظها كويس ممكن استخدم الكالكوليتور واقول shift sign half هيطلع لي الإجابة 30. طيب question number 3. the distance between the 2 points 3 and 0 and -4 equals distance between 2 points. لو فاكرين كنا بنعمل الرول بتاعة الديستانس وكانت الاكس الديفرنس اوف اكس سكويرد يعني 3 minus 0 او 0 minus 3 الاثنين صح، بلس نفس الكلام الديفرنس بتاع الواي اللي هي 0 minus -4 اللي ممكن نحولها لبلس. طيب لو حسبت دي بالكالكوليتور هلاقي الإجابة طلعت لي 5 length unit، يبقى الإجابة B. شوف الكويستشن اللي بعد كده. if x plus y equals 5 kx plus 2y equals 0 are perpendicular then the value of k. طيب احنا عارفين ان ال perpendicular lines كنا بنقول ان ال product of their slopes equals -1. لو واحد فيهم كان اسمه a over b التاني بيكون opposite reciprocal يعني -b over a. طيب يبقى في السؤال دوت هجيب السلوب بتاع اللاين الاول من الفورم دي. السلوب كان لو فاكرين negative coefficient of x over coefficient of y يعني -1 over 1. دي كانت m1 اللي هي -1. طيب اللاين الثاني السلوب بتاعه equals negative coefficient of x يعني -k over coefficient of y اللي هي 2. طيب التو لاينز لو parallel هكتب ان -k over 2 equals -1 واجيب الفاليو اوف k. التو لاينز لو كانوا perpendicular بيبقى واحد فيهم زي ما قلنا opposite reciprocal للتاني، يعني بغير الساين بتاعته واشقلب الاماكن. فانا اقدر اقول دلوقتي او اقدر اقول ان البرودكت بتاعهم equals -1. فاقدر اقول لو شقلبت ده وخليته 2 over k ادينا شقلبنا الاماكن وغيرنا الساين كمان بدل نيجاتيف بقت بوزيتيف equals -1. هعمل الكروس واعرف ان الكي هتطلع معايا بنيجاتيف 2 والاجابه A. if A 5 and 7 B 1 and -1 then the coordinates of the midpoint of AB. الميد بوينت بتاعت AB الرول كانت بسيطه، بنعمل half the sum of x coordinates يعني 5 plus 1 over 2. لو فاكرين 5 plus 1 over 2 والy coordinates اللي هي 7 plus -1 over 2 هي دي الكوردينيتس بتاعت الميد بوينتس. الاولى بتطلع الاجابه 3 والثانيه كمان هتطلع الاجابه 3، يبقى الرايت انسر عندي اللي هي B 3 and 3. question number 6. the equation of the straight line which passes through the point 3 and -5 and the parallel to y axis. الحقيقه احنا عارفين ان لما اللاين يكون parallel to y axis الايكويشن بتاعته بتكون x equals، يبقى الايكويشن عندي هنا x equals وهاخد الرقم بتاع الاكس اللي هي 3. نفس السؤال لو كان قال لي and parallel to x axis كنت هقول الايكويشن بتاعته y equals وهاخد الرقم بتاع ال y. نخش على question number 2 بداية المسائل.
without using calculator prove that sin 60 equals 2 sin 30 cosine 30. في الأسئلة دي بقول الليفت هاند سايد هاخد الساين 60 واجيب الفاليو بتاعتها اللي انا حافظها ساين 60 اللي هي كانت روت 3 اوفر 2. طيب الرايت هاند سايد عندي هنا 2 يبقى 2 هنزلها زي ما هي ساين 30 اللي هي اجابتها 1 اوفر 2 تايمز كوساين 30 اللي هي اجابتها روت 3 اوفر 2. طبعا احنا شطار ونعرف نعمل دي ملتبلاي 2 تايمز هاف ايكوالز 1 تايمز روت 3 اوفر 2 هتفضل روت 3 اوفر 2 وبكده هنلاقي ان الليفت هاند سايد ايكوالز الرايت هاند سايد وعملنا بروف للكويستشن without using calculator. معانا كمان بيقول لي the points A, B and C prove that the points are collinear. عايزين نعمل بروف ان البوينتس دي collinear. الحقيقه عندنا طريقتين ينفع نستخدم الرول بتاع الديستانس between two points. اجيب الديستانس AB و BC و AC وهلاقي ان اصغر اتنين البلس بتاعهم ايكوالز التالتة. وفي طريقه اسهل كنا استخدمنا السلوب عشان نعمل بروف collinear. اي طريقه منهم صحيحه. هنقول slope of AB straight line. الرول بتاعت السلوب كانت difference of y يعني 5 minus negative 1 minus negative 1 ممكن اكتبها plus 1 زي كده over difference of x يعني 6 minus negative 3 يعني هتبقى عامله كده فالاجابه هتكون 6 over 9 simplified هتطلع 2 over 3. ده السلوب بتاع AB. يلا نجيب السلوب بتاع اي لاين تاني غير الاي بي. سلوب اوف وليكن بي سي او اي سي اي حد فيهم ينفع. هنقول مثلا بي سي نفس الرول ولكن بنبص على البي والسي. هنقول يلا 3 minus 5 وتحت هنا 3 minus 6. 3 minus 5 negative 2 و 3 minus 6 negative 3 لما نعمل لهم سمبليفاي هيطلعوا 2 over 3 وبكده بقول له slope of AB equals slope of BC. وعندنا هنا في common point اللي هي B فبقول له B is common point. هستفيد من كده ان A and B and C are collinear. دي ابسط طريقه نعمل بيها proof collinear. وكده خلصنا question 1 and 2 وتعالوا يلا بينا نكمل حلقتنا على الديسك ونحل question 3 و 4 و 5. يلا بينا. وفي question 3 ناخد أول سؤال. if 4 cosine 60 sin 30 equals tan x find the value of x where x is an acute angle. لما اجي احل question زي دوت كل اللي انا اعمله هقول السايد اللي انا اعرف اجيب الفاليو بتاعته هجيبها واللي ما اعرفوش هفضل سايبه زي ما هو. يعني 4 cosine 60 4 times cosine 60 اللي هي half times sin 30 اللي هي برضو half. يبقى الجزء اللي على ايدي اليمين ده 4 times half اللي هي كانت 4 cosine 60 sin 30 equals 10x. يلا نعمل simplify 4 times half times half. 4 times half equal 2 2 times half equals 1 يبقى أنا معايا 10x equals 1. طيب 10x equals 1 أنا حافظها. which angle its tangent equals 1. احنا عارفين ال 45 هي الانجل اللي التان بتاعتها
او التانجنت بتاعتها equals 1، او استخدم الكالكوليتور واعمل shift tan 1 equal، عملت shift tan او حافظها طلعت لي x equals 45. نشوف question B. If the midpoint of AB is C, which is 6 and -4, where A 5 and -3, find the coordinates of the point B. تعالوا نحل السؤال ده مع بعض. في السؤال دوت زي ما اتفقنا انا عندي رول بتاعه الميد بوينت، بس لازم تحدد مين الميد بوينت. انا عندي AB هي السيجمنت بتاعتي، ادي الاي وادي البي، والسي هي الميد بوينت يعني البوينت اللي بتبقى في النص، بحيث ان الجزء اللي على اليمين ايكوال الجزء اللي على الشمال. طيب انا معايا في السؤال هنا الكوردينيتس اوف سي والكوردينيتس اوف A، اللي فاضل لي كوردينيتس اوف B، فانا ابدا واقول let ان البي الكوردينيتس بتاعتها x and y. طالما انا عايز اجيب البوينت B هقول x and y. يلا نطبق الرول بين مين ومين؟ بين A و B، والانسر هتكون C. طيب يبقى هقول الرول بين A و B، ادي x بلس، احنا في الميد بوينت بنعمل بلس x بلس 5 دول كده بتوع A و B over 2 equals كمان الواي اللي هي y بلس نيجاتيف 3، وممكن كنت اكتبها y minus 3 over 2. طيب بعد كده equals الكوردينيتس بتاعت السي اللي هي given في السؤال اللي هي 6 and negative 4. كل اللي انا بعمله ان بعمل compare كده، يعني الفيرست بروجيكشن equal الفيرست بروجيكشن، يعني x plus 5 over 2 equals ال 6 اللي هي بتاعت السي. فهقول ان x plus 5 over 2 equals 6 اللي موجودة في الانسر. طيب اكمل دي، يلا بينا. هنقول ان x plus 5 equals 12 اللي هي 2 باي 6، ثم بقت ايكويشن بسيطة جدا. ايه النمبر اللي بلس 5 يديني 12 اللي هي 7، او هودي ال 5 الناحية التانية بعكس الساين يبقى x equals 7. طيب نفس الطريقة هنجيب الفاليو بتاعة الواي بنفس الطريقة تماما. هنقول y minus 3 over 2 equals negative 4، يعني y minus 3 over 2 equals negative 4. يلا نعمل كروس. معانا y minus 3 equals البرودكت بتاع y minus 3 equals، ممكن نكتبها y minus 3 equal product of negative 4 and 2، يعني هتطلع negative 8. كل اللي انا بعمله بحل الايكويشن وبودي النيجاتيف 3 بعكس الساين الناحيه الثانيه، يبقى y equals negative 8 plus 3، يعني y equals negative 5. طيب انا كده لسه ما خلصتش. السؤال كان بيقول find coordinates of B، هروح قايل له البوينت B واكتب التو كوردينيتس بتاعتها، الاكس اللي جبناها اللي هي كانت 7، والواي بتاعتها اللي جبناها اللي هي كانت نيجاتيف 5، وبكده جاوبنا على السؤال. نشوف الكويستشن اللي بعد كده. question 4 بيقول لي if the straight line passing through the 2 points 3 and 1 2 and k is parallel to another straight line which makes an angle of measure 45 with the positive direction of x-axis, find the value of k. فاكرين التو لاينز لما كانوا بيبقوا parallel كنا بنقول they have the same slope، يعني slope of the first equal slope of the second. يبقى
هنقول ان الفيرست 1 يلا نجيب السلوب بتاعه اللي هو k minus 1 over 2 minus 3. دي السلوب اوف ذا فيرست لاين. طب السلوب اوف ذا سكند لاين معايا الانجل ثيتا، فبقول equals tan ثيتا يعني tan 45. مين هنا نقدر نحسبه؟ k minus 1 هسيبها زي ما هي، مش هقدر احسبها، بس تحت 2 minus 3 equals negative 1. محدش يتسرع. equals tan 45 اللي انا حافظها انها equals 1، يبقى الستيب اللي بعديها k minus 1 over negative 1 equals 1. يلا نعمل الكروس اللي بنعمله، يبقى k minus 1 equals negative 1. هنودي minus 1 الناحية التانية بعكس الساين، هتروح ببلس 1، يبقى أنا عندي k equals negative 1 plus 1، وبالتالي k equals 0. وجاوبت على السؤال. الجزء الثاني من question 4 ABC is a right angled triangle at C. لازم أحدد هو right angle عند مين. in which AC ب 6 BC ب 8. find cosine A cosine B sin A sin B. بنرسم right angle triangle. أهم حاجة نحدد فين الرايت انجل. رايت انجل at C، هحط السي عند الرايت انجل. طيب معانا AC ب 6 وليكن هنا ال A وادي ال 6 سنتيمتر، وهنحط هنا ال B وادي ال 8 سنتيمتر. طيب وادي الرايت انجل عند السي. طبعا ال AB هو الهايبوتنيوس، بيبقى opposite to the right angle. اقدر اجيب ال AB عن طريق بايثاغورس ثيرم، فبقول ال AB equals 6 باور 2 plus 8 باور 2 تحت السكوير روت، هتطلع الإجابة روت 100 اللي هي 10 سنتيمتر. كده أنا معايا A و B و C. أنا عايز دلوقتي كوساين دي أنجل A وكمان ساين دي أنجل A. طب أنا لو من عندي ال A، أنتوا عارفين إن كوساين A، الكوساين إحنا عارفينها إنها adjacent over hypotenuse. adjacent لل A over الهايبوتنيوس. يعني إيه adjacent يا مستر؟ يعني مش اللي قصادها ومش الهايبوتنيوس، يعني اللي جنبيها. adjacent لل A هو 6 over the hypotenuse في سؤالي اللي هو 10، اللي هي ممكن اعمل simplify وتكون 3 over 5. طيب عايز بنفس الطريقة ساين ال A. ساين A هي opposite over hypotenuse، والopposite over hypotenuse opposite A يعني اللي قصادها اللي هي ال 8 over الهايبوتنيوس في سؤالي اللي هو 10. ممكن اعمل لها simplify هتطلع 4 over 5. طيب انا دلوقتي عايز برضو كوزاين البي وعايز ساين البي. طيب كوزاين البي انا المفروض هبدل الانجل. الناس الشاطره بقى اللي مركزه معايا انا من الاول بتبقى عارفه ان كوزاين بي equals ساين A، عشان A و B دول في الترينجل بتاعي بنسميهم complementary angles. الكوزاين بتاعت واحده equal الساين بتاعت الثانيه. يعني انا ممكن على طول اقول ان كوزاين B زي ساين A بالظبط، يعني 4 over 5. طيب ونفس الكلام ساين البي هي نفسها كوزاين الاي، يعني هي 3 over 5. يلا بينا بقى نعمل المطلوب الاول. كوساين A تايمز كوساين B ماينس ساين A تايمز ساين B. معايا كوساين A قدامي ب 3 over 5 باي كوساين B اللي هي 4 over 5 ماينس ساين A اللي هي عندي كانت 4 over 5 تايم ساين B اللي هي كانت 3 over 5. الناس الشاطرة شايفة ان الفيرست تيرم بتاعنا اللي هو 3 over 5 تايم 4 over 5 هي 4 over 5 تايمز 3 over 5، وبالتالي إجابة الكويستشن ده هتكون 0، وممكن تستخدم الكالكوليتر. الجزء الثاني بيقول لي find measure of angle B. أي measure of angle عندي أستخدم أي واحدة من التريجنومتريك ريشيوز بتوعنا ساين أو كوساين أو تان. خلينا نقول لو قلنا مثلا تان
الانجل A او اي واحده من اللي قدامي دول، تان الانجل A، سوري الانجل B، بلاش A عشان احنا عايزين الانجل المطلوبه. فبنقول تان انجل B equals، لو بصينا على الانجل B اللي فوق دي، التان هي opposite over adjacent، يعني 6 over 8. وعشان اجيب measure of angle هستخدم الكالكوليتور اللي هي inverse tan، اللي كنا بندوس shift وبعدين tan ونكتب 6 over 8، shift tan 6 over 8 يطلع برقم، press كوما، هنضغط على الكوما هيطلع لي الانجل بعد استخدام shift tan، هتطلع لي الانجل equals 36، يبقى measure angle B equals 36 degrees 52 minutes and 12 seconds approximately. وكده حلينا السؤال. نيجي الكويستشن نمبر 5. معانا أول سؤال بيقول find the equation of the straight line. أيوه أنا شايف ناس كده بتضحك وإيه وعارفة إن إحنا كل ما بنقول find the equation of the straight line بنكتب الرول بتاعتنا y equals mx plus c، والm هي السلوب والسي هي الواي انترسبت. which slope is 2، ايه ده؟ يعني معانا السلوب اللي هي الام and passes through the point 1 and 0. يبقى ستيبس بتاعتنا y equals mx plus c. اول ما الاقي find the equation of the straight line في رحله البحث عن الام والسي، الام هي السلوب ودي given في السؤال، اظن انها بسيطه. يبقى الام عندي اللي هي ب2 هنحطها مكان الام، يبقى y equal زي ما احنا شايفين 2x plus c. البوينت اللي اللاين passing through it ديت بنقول ان هي اللي هتجيب لي الفاليو اوف c. بنقول انها x and y، الاكس ب1 والواي ب0. يلا نعمل substitute في اخر حاجه وصلنا لها. لو عملنا ريبليس للواي هنحط الزيرو، ريبليس للاكس هنحط ال1، فكده بقى معايا 0 مكان الواي equals 2 times 1 plus c. يلا نحسب 2 times 1 equals 2، ومعانا السي هنودي ال2 الناحيه الثانيه بعكس الساين، هيطلع لي ان c equals -2. ارجع احطها في الكويستشن، يبقى انا عندي الرول بتاعتي او الايكويشن لازم اكون كاتبها قدامي. الايكويشن هي دي المطلوب اللي في السؤال، محدش بعد ما يوصل للسي انا خلصت السؤال كان بيقول write the equation. و the last question in our exam prove that the points A, B, C lie on a circle whose center is M, which is -1 and 2. Then find its circumference where pi equals 3.14. ده application او تطبيق على الليسن بتاع distance between two points. كنا بنقول prove parallelogram, prove rectangle, prove square, prove points lie on a circle. كنا بنقول عشان يطلعوا البوينتس دول on the same circle هنجيب الديستانس between A and M, B and M, C and M. لو الديستانس طلعت equal يبقى 3 points lie on the same circle. يلا نستخدم الرول بتاعت الديستانس. هنجيب الأول AM أو MA، يبقى عيني على ال A وعلى ال M. بنحط الروت بتاع الديستانس رول، هنحط الإكس مع بعض، يعني النيجاتيف 1 مع 3 ما بينهم ماينس وعليهم باور 2. نفس الكلام النيجاتيف 1 مع 2 محطوطين بين الماينس وعليهم باور 2. حسبت الفاليو بتاعت الديستانس دي طلعت 5 لينس يونت. يلا نعمل نفس الحركه تاني مع ام بي، يبقى هنبص على البي وهنبص على الام، ملناش دعوه بالايه دلوقتي. يبقى انا هحسب ام بي الديستانس بالرول، هنحط النيجاتيف 4 مع النيجاتيف 1 بتوين ماينس وعليهم باور 2، وكمان ال6 مع 2 بتوين ماينس وعليهم باور 2، كل دول تحت السكوير روت، وطلعت الاجابه 5 لينس يونت. والثالثه معانا ام سي بنفس الطريقه، هنبص على الام
ونبص على السي ونحسب الديستانس بتوين M and C، طلعت برضو 5 length unit. ده كده دليل ان 3 points lie on the same circle. طالما MA equal MB equal MC equal 5 يبقى the 3 points lie on the same circle. طب الراديوس بتاعنا بكام؟ قال لي هي MA الراديوس وMB الراديوس وMC الراديوس. يعني الراديوس بتاعنا equals 5 سنتيمتر. طب انا عايز احسب مين؟ عايز احسب circumference. فرقوا ما بين circumference و area of the circle. circumference of the circle 2 times pi times r. 2 times pi times r. يعني 2 times 3.14 اللي مكتوبة في السؤال times ال r اللي هي 5، يبقى تطلع الإجابة 31.4 length unit. نفس السؤال لو عايز area هتبقى باي r squared، يعني 3.14 times 5 power 2. وبكده نكون خلصنا موديل 1 من كتاب المدرسة. إن شاء الله في الحلقة الجاية هنكمل مع موديل 2. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.